السلام عليكم، كي دايرين؟ كنتمنى يلقاكم فيديو على خير وبخير، عواشر مبروكه، وان شاء الله يدخل عليكم هذا الشهر هذا بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو ان شاء الله. الجولة ديال اليوم غادي تكون في محل اللي déjà حطيته لكم في اليوتيوب. فهاد المحل هذا كيبيع بالجملة وكيبيع حتى بالقطعه الواحدة، وكاينين في هاد الشارع هذا بزاف ديال المحلات اللي كيبيعوا بالجملة، يعني des grossistes. كاينين الناس كيبغيو يبيعوا ويشريو. فكاين في هذا الشارع هذا، انا حطيت لكم l'adresse ديال المحل بالضبط، ولكن راه في الشارع كامل كاينين محلات اللي كيبيعوا بالجملة. ف هذا المحل هذا كي الصراحة السيد كيتعامل، يعني الاثمنه اللي غادي تشوفوهم في الفيديو مازال غينقص لكم منهم، فقط قولوا ليه جاي من طرفي، ان شاء الله غادي يعامل معكم. غادي نخلي لكم النمرة ديال التليفون و l'adresse كما شفتوا كاين في الفيديو، وغادي نحطو لكم مازال حتى هو في صندوق الوصف او في اول تعليق. فما نطولش عليكم ونخليكم مع الفيديو، يلا نشوفوا. ونبداو هاد l'ensemble هذا. وبالنسبة للثمن فغادي نوريه لكم اللي هو 25 اورو، وكما شفتوا كيفاش كتجمع كيفاش كتولي. بالنسبة لهاد الكوكوط هادي inox، الثمن ديالها اللي هو 36 كما شفتوا في الثمن، وكتهز 5 لتر، كتجي على هاد الشكل، ماركة ديال المانيا كما شفتوا ال drapeau. وهنا كاينه هاد العجانه هادي ديال 10 لتر، كتجي على هاد الشكل هذا. كاينه هادي غادي نوريكم الثمن، هادي 6.5. بالنسبة لهادي الثمن ديالها اللي هو غادي نوريه لكم دابا اللي هو 115. وبالنسبة هادي الثمن ديالها 95 اورو. فيها حتى هذيك اللي كطحن الكفتة. بالنسبة لهادي تقريبا بحال الاولى، غير هادي صغر. وهادي الثمن ديالها اللي هو غادي نوريه لكم 90 اورو. كاين هاد الشكل هذا اللي كما شفتوا فيها 7 لتر، وبالنسبة les pièces اللي فيها فهما اللي كيحطوهم على الكرتونه، الثمن ديالها اللي هي 80 اورو. بالنسبة هنايا هاد الكوكوط هادي الثمن ديالها اللي هو 45 اورو. وكاينه اللي صغر منها هادي فيها 6 لتر، الثمن ديالها 40 اورو. قال لي مازال غيدخل شكيلات اخرين ديال الكوكوطات العاديين هادوك، بصح ديال inox مازال غيجيبهم. وكاينين هادو اللي سولوني عليهم بزاف ديال الناس. بالنسبة لهادي كتهز 500 غرام، يعني نص كيلو. صراحة انا هادي جربتها، كيطحنوا مزيان، يعني فيهم واحد الجهد كبير بزاف. هادي تقريبا كيلو، والثمن ديالها اللي هو 80 اورو. وكاينه هذه الصغيرة الثمن ديالها 32، ولكن هذه مزيانه تطحن، ولكن ماشي نفس الجهد ديال هذوك الكبار صراحة. بالنسبة لهذه الثمن ديالها اللي هو 22 اورو، حتى هي بزاف الناس شكروها، انا صراحة ما جربتهاش. وهنايا كاين هاد القوامل هادو، هذه 24 سنتيم الثمن ديالها 20 اورو. هذه كبر منها 28 سنتيم الثمن ديالها اللي هو 25. كاين هادو، هذه ديال الضو ب20 اورو، جاية على هذا الشكل. وكاينه هادي هادوك المقالي اللي تيكونوا كبار وتيكونوا غارقين، هادي فيها 28 سنتيم الثمن ديالها اللي هو 18 اورو. كاين هذا الشكل وكاين هذا الشكل هذا حتى هي ب18. وكاينه هاد المقله هادي اللي جاية على هذا الشكل الثمن ديالها 15 اورو. وكاينه هادي راه بحال الكوكوط، غير هي ديال الضوء، هادي الثمن ديالها 65، كتهز 6 لتر، يعني كيطيبوا فيها كلشي. هادي air fryer كبيرة بلاصة وحده ولكن كبيرة، الثمن ديالها 65. وهنا هذا ب7 اورو. بالنسبة هنايا هاد القوامل هادو الثمن ديالهم اللي هو 37. كاين هاد l'ensemble هذا اللي فيه 11 قطعه. جاي على هذا الشكل، حتى هو inox، والثمن ديالو اللي غنوريه لكم اللي هو 60 اورو. كاين هنا هادو ب75، جايين على الشكل، يعني القطع اللي كتشوفوا. بالنسبة هنايا هاد المقالي هادو الثمن ديالهم اللي هو 15 اورو، 13 عفوا، جايين على هاد الشكل. وكاينين هنا بلاطوات هادو جايين هكا مستطيلين 5 اورو جوج. وكاين هنا مدورين هادو ديال البلاستيك. كاين هنا هاد ال ensemble هذا فيه 10 ديال القطع، والثمن ديالو اللي هو 65 تقريبا، بحال اللي وريتكم من قبل، فقط اللوين مختلف. بالنسبة لهاد الكوكوط هادي 22 اورو، نقلب لكم على شحال كتهز ما بانش ليا. كاين هنا هاد المقالي هادو اللي 3 هنايا هكا، الثمن ديالهم اللي هو 22 اورو. وبالنسبة للكويسات كاين هنا 12، الثمن ديالهم اللي هو 10 اورو. وهنا كاين هاد ال ensemble هذا اللي هذا وشكيلات اللي فيه زائد مقلة كما شفتوا هنايا، الثمن ديالو 35 اورو. وكاين هادو اللي جايين هكا فيهم 4 ديال القطع. بالنسبة للثمن فهو ب32. وكاينين هادو ب70 اورو. كاين هاد الشكل هذا اللي جاي بحال هكا بالفضي، وكاين بالنحاسي غادي نوريكم هنايا، حاط كسرونه يعني الموديل ديالها جاي على هاد الشكل. الثمن ديالهم اللي هو 70 اورو. كاين هاد العصاره هادي جاية على هاد الشكل. وبالنسبة للثمن ديالها اللي هو 25 اورو. غادي نوريها لكم من قريب، فيها حتى البلاصة اللي كتقطع على جوج. بالنسبة هنايا هاد l'ensemble هذا الثمن ديالو اللي هو 40 اورو، جاي هكا جوج قوامل وجوج مقالي. وبالنسبة لهاد الموديل هذا فهادو راهم كبارين، الثمن ديالهم 95 اورو، يعني الصغيرة 32 سنتيم والكبيرة فيهم 44 سنتيم. كيجيو كبار شوية لانه الكرتونه هنايا حدايا كبيرة بزاف، وهادو هما شكيلاتهم. بالنسبة لهاد البرمة هادي فالثمن ديالها اللي هو 22 اورو، صغيرة كتهز 5 لتر. وكاين هاد الموديل هذا اللي جاي على هاد الشكل فيه 10 ديال القطع، هادو هما الموديلات اللي فيه. بالنسبة للثمن اللي هو 65 اورو. كاين هنا هاد المقالي ب25 تقريبا بحال اللي وريتكم من قبل، 3 هكا، والثمن ديالهم 25 اورو. وكاين هاد نوريكم شكل اخر هنايا، كاين حتى هما 3 غير التحتانيه، تشوفوا كيفاش كتجي. وكاين هادو جايين هكا 3 ديال الكسرونات، الثمن ديالهم اللي هو 28. فالسلعه ديالهم كاملة تقريبا ديال المانيا، يعني هاد الماركة المانية. كاين هاد الكسرونات هادو اللي تيكونوا كبار شوية. بالنسبة للكسرونات ولا جميلة ما عرفتش شنو نقول لها، الثمن ديالها 22 اورو. وكاين هادي صغر منها ب20 اورو. وبالنسبة للصغيره كاع الثمن ديالها اللي هو 16 اورو، فيها 20 سنتيم، يعني 2.9 لتر، تقريبا 3 لتر. بالنسبة هنايا لهاد الطاجين هذا فالثمن ديالو 32. وكاينه هاد البرمة اللي جاية على هاد الشكل، الثمن ديالها 20 اورو. بالنسبة هنايا هاد الجميلة هادي راها كبيرة، بعتها باش نوريكم شحال كبيرة، ولكن بانت صغيرة ملي بعت. الثمن ديالها اللي هو 45 اورو. حتى هي inox. غادي نحاول نوريكم شحال كتهز. فهي كتهز 18 لتر. وغادي نوريكم هنا الحويجات اللي عنده ديال الخدمة، يعني ديال les travaux، فلي كيهموا الرجالة اكثر. غادي نوريكم اشنو عنده بطبيعة الحال، غادي نوريكم حتى الاثمنه ديالهم. وكما قلت لكم راه كينقص مازال شوية في الثمن، يعني كيدير مزيان شوية في الاثمنه. فاذا كانت اي حاجة ما بانتش لكم واضحة في الفيديو او اي ثمن ما عرفتوش شحال مثلا، غيخليه لكم. الا كنتو غتاخذوا بزاف حاجات فما عليكم الا ديروا screenshot من الفيديو، يعني تاخذوا تصويره وتصيفطوها لي في الواتساب وغادي يجاوبكم ان شاء الله، غادي يقول لكم كاع المعلومات اللي بغيتو تعرفوا. وصلت نهاية الفيديو، كنتمنى يكون عجبكم. ما تبخلوش عليا ب les j'aime، اللي باقي ما تابوناش يتابونا في القناة باش دائما يبقى يوصلكم من الجديد ديالي. اذا عندكم اي استفسار او تساؤل ما عليكم الا تخليوه ليا في les commentaires، وان شاء الله غادي نجاوبكم. رمضان مبارك سعيد، وان شاء الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو. تهلاو ليا في راسكم وبسلام عليكم.